مرحبا حبايب قلبي، عساكم بخير وصحة وسلامة ورشاقة حلوة للجميع إن شاء الله. اليوم وصفتنا راح تكون مشروب. هذا المشروب وعشبة يمكن الكل راح تستغرب بيها. هاي العشبة شقد بيها فوائد، شقد بيها صحة وهواية من الأمراض تعالج هاي العشبة، وخاصة حتى الأطفال اللي مولودين جديد، يعني تفيد الكبار تفيد الصغار، لأنه قلتولي بالفيديوهات السابقة اللي علاج مال النفخة مال القولون مال الغازات تصير للبيبي، تصير لعمره 5 سنين، اللي يصير لعمره 3 سنين سنتين. فاليوم جبت لكم هاي العشبة الكل الأعمار تصير، همين تنزل وزن، همين أول وزن من يزيد عندكم تحسون إنه تكرمون يا بطنكم يعني ما طالعة، يا إنه عندكم غازات، يا عندكم نفخة، يا القولون مرتفع، هذا همينه يصير عندكم بزيادة وزن. فهاليوم الوصفة هاي خيالية، وصفة موجودة يمكن كل مكان بكل عطار موجودة هاي الوصفة. هاي الوصفة مالنا اليوم والعشبة مالنا تكون واسمها عشبة الشبنت، إذا سامعين بيها عشبة الشبنت أو يسموها عين الجراد زين. فهاي الأسماء اللي بيها وبيها هواي بعد أسماء، بس أنا يعني عرفت إنه يسموها عين الجراد أو عشبة أو بذرة الشبنت، بذرة الشبنت. راح اشوفكم اياها حتى موجودة بكل عطار، بس راح تستفادون منها اللي يقح، اللي عنده سعال، اللي عنده اسهال، اللي عنده نفخة، اللي عنده قولون مرتفع، اللي عنده غازات، اللي عنده قحة أو سعال، اللي عنده ألم ببطنه، يعني هواية تعالج. هاي هسه راح نشرح عنها احنا وعنسوي هاي العشبة. حتى البيبي اللي جاي على الدنيا احنا ما ننطيه مي غريب، هذا بدل المي غريب، يعني تقدرين تستغنين عن المي غريب وتشربيه هذا المشروب للطفل. تعالوا هسه نكمل الفيديو حتى تشوفون شنو هاي عشبتنا. هسه راح نسوي الوصفة اللي اني ذكرت لكم اياها، وصفة يسموها وصفة عشبة او بذرة الشبنت، بذرة الشبنت، وهي هاي بذرة الشبنت او يسموها عين الجراد، يعني موجودة عند العطار، موجودة بكل عطار. شوفوا خليكم اياها على ايدي، شوفوا شكلها، هذا الحبة مالته، هاي البذرة شوفوا عليها شكلها، يسموها بذور الشبنت، بذور الشبنت نسميها. اكو ناس يسموها عين الجراد، عين الجراد. شوفوا هذا شكلها. هذه تستخدم كل الأعمار. هذا نقول شن الطفل لما نشربه احنا، لما يجي على الدنيا نشربه يا قطرات مال غازات يا المي غريب، فهذا احسن منه. هذا يصير حتى للبيبي اللي يجي على الدنيا تقدرون تشربوه من هذا المشروب. هذا يعتبر مثل المي الغريب اللي احنا ناخذه من الصيدلي او نشتريه للاطفال من يكون عندهم غازات، من يكون عندهم مغص ببطنهم، وبنفس الوقت كلش مفيد للي عنده قحة، اللي عنده سعال، يقضي على اللي عنده سعال او قحة قوية او قحة شوية او فلاونزا، او هذا مجموعة من الصيدلية، يعني مجموعة من العلاج اللي ناخذه. همين بنفس الوقت يستعمل الكبار الصغار الحديث الولادة، للقحة، للمغص، للغازات، للنفخة، للقولون، للي يريد ينزل وزن، يعني علاج. يعني حتى اكتبوا عليه على الجوجل وراح تشوفون شلون راح يقول لكم هذا صيدلية، مو بس علاج. يعني بدل ما تشترون وتجيبون حتى الأطفال البيبي قلتوا لي نشربوا المشروبات اللي نزلناها مال القولون ومال النفخة ومال هاي يصير للبيبي، لا هذوك ما يصير، بس هاي العشبة لا تصير. هاي حال مي غريب اللي تشربوه للطفل، بس هاي
صحية أكثر، وأعشاب أنت تعرفين شنو هي وتسويها وتشربي هي كمثل القطرات، حتى يرتاح من النفخة من الغازات. حتى الأم تقدر تشرب منه، اللي قلت لكم ينزل وزن، يروح القحة إذا عندكم قحة قوية وسعال يروحها، المرضع يزيد الحليب، يعني هواية أشياء بيها هاي العشبة. فأنا اشتريتها الصراحة، همينة ذكروا لي إياها، قالوا كلش زينة للسعال، وهمينة تنزل وزن، وهمينة في تأمينات بيها، عشبة روعة يعني. حتى هسه احنا بالشتاء وفلاونزا، يعني اليوم أنا فلاونزا، فتقدرون تاخذوها. فأني أخذتها وسويت منها الصراحة كلش رهيبة، وبنفس الوقت تنزل وزن إذا تاخدين باليوم كوبين أو 3. واللي عنده قحة قوية أو التهاب قصبات أو صدره أو ربو يقدر همين ياخذ باليوم كوبين أو 3 أو نص كوب اللي يتقبل يشربها. هي طعمها كلش طيب. بس شلون راح نسويها؟ راح ناخذ معلقة طعام على مية. هاي لازم تتفور، مو نفس اللي المشروبات اللي اقول لكم لا فوروها وبقوها، يعني فوروا المية وبقوها، لا هاي لازم تفور. راح تشوفون لونها. هسه اخذنا معلقة طعام تقريبا، وراح اخليها على النار، وراح تشوفون لمن راح تفور شلون راح تنطي اللون مالتها. هسه عادية، هسه راح اخليها على النار افورها. وهاي هسه بعد ما فورتها شوفوا اللون مالته شلون صار، ويعني بهذا الشكل. ترى الحبة هاي او البذرة هاي طعمها كلش طيب، شلون ما نقول طعم اليانسوع الغزنايج نفس الطعم، يعني حتى تقدرون هيك تاكلوها، يعني كلش طيبة. فهسه راح اخليها بالكوب، ما يحتاج حتى اصفيها، لانه هو اول بالاول راح ينزل البذرة، راح تنزل جوا، يعني ما راح تطوف لي فوق، لا راح تنزل لي جوا. بس قبل ما تشربوه لازم تسووه قبلها بربع ساعة، وتغطوه بهذا الشكل 5 دقائق، وبعدين تشربوه. والطفل همين اعملوا له وسووه، خلوا له بالقطرات، حتى من تشوفون انه يبكي، تشوفون عنده نفخة، عنده هاي، يعني انتوا تعرفون بعد كل ام تعرف انه هي طفلها صار عنده غازات، او راح تشربه مي غريب، او القطرات مال غازات. فهاي البذرة احسن من العلاج او من المي الغريب، هاي احسن وامن اكثر. فهسه راح نخليه تقريبا 5 دقائق، وترجعون تشربوه بدون ما تصفوه، يعني ما يحتاج تشربوه، يعني البذرة هاي ما يحتاج تبلعوها، لا بس انتوا تشربوا المي مالتها فقط المي. بس اني حتى انقعها بالبذرة حتى زدت الفوائد اكثر ويا المي الحار اللي موجود اني، وفورته على النار حتى زدت المادة اللي بالبذرة مالتها. فهاي اليوم وصفتنا حبيت انه اوصل لكم اياها، لانه حتى ابو المطعم مال حذيفه همين استعمله، لانه هواية عنده سعال، فاستعمله كلش شاف منها نتيجة. حتى يعني قال له اني رحت هواية دكاترة، فبس القحة ما تقف عندي. فجاء قال لي، قلت له اكو هيك عشبة اذا هاي موجودة هنا، والله اذا حتى حذيفه راح يدور لهم عليها. انطيته الصوره فدور لهم عليها، كان محل واحد بس عنده، وسعرها كلش غالي بس مفيده كلش. شوفوا انا حتى اشتريت هاي الكميه كلها، لانه شقد ما مفيده. وحتى اللي عنده فلاونزا بالبيت طبعا اخذ من عنده كلش صار زين، والسعال راح من عنده قل، يعني مو نهائي بس قل، بس بعده يستمر. يعني يوميا يقول حذيفة اعمل كوب الي وكوب إله ونشربها سوا. وزوجته همينة اخذت من عنده هاي العشبة وشربتها. قال ماما تقول اني خلال اسبوع نزلت 4 كيلوات الا 5 كيلوات. قال لي، قلت له اي مو هي هاي العشبة كلش مضبوطة يعني. فاني يعني جربوها بعدين واحنا مجربيها، فقلت خلي انزل لكم اياها حتى تصير عندكم واضحه. هاي موجوده هنا، هاي العشبه، بس طلعون على اليوتيوب الصور مالتها، او اذا لقيت صوره اني اخلي لكم اياها، بس تقولوا له
عين الجراد او بذرة الشبنت عادي يعرفوها هم. زين، وتشربوها وشوفوا اللون مالها بعد ايش قد بقى، ايش قد اللون مالها يتغير. شوفوا اللون ماله، الشمس تطلع وترجع تروح. زين، وهاي عشبتنا اليوم ومشروبنا مفيد الكل الكل الكل، وحتى اللي ينزلون وزن بنفس الوقت يحرق الدهون. وجربوه ما راح تندموا. والبيبي الطفل شربوه هو ما عليه اي شيء، حاله حال القطرات مال الغازات او المي الغريب. وصحتين وعافية يا رب. وهاي بعد ما كملنا العشبة مالنا. طبعا انا يوميا اشرب لي نص قلاص، يعني نص الصبح نص بالليل اخذ من هاي العشبة، لانه مفيدة ونفس الوقت همينة تنزل وزن وتسوي عندكم الخروج مستمر، ما يصير عندكم الامساك. فهاي العشبة كلش روعة، انا يوم تعودت عليها يومية، وما راح تسوي لا اشكال بالمعدة لا بالامعاء، لا كل شيء مطمئن. اني من اشوف شيء، وطبعا صار لي فترة انه انا يمكن جاوبتكم بالتعليقات عندي وصفة بس عاد اجربها وبعدين انزل لكم اياه، فصار لي تقريبا اسبوعين اني استعملها، شفت منها نتيجة، يلا نزلت لكم يا الشمس عليها. زين، يلا نزلت لكم الوصفة، راح تستفادون من عندها الكبار ويستفادون من عندها الصغار والبيبي وكل الاعمار، رجال بنات نساء الكل. زين، وان شاء الله استفاديتوا من الفيديو. حبيتوا الفيديو لا تنسوا تفعلون الجرس وتخلون اللايك حتى يصلكم الاشعارات من اني انشر الفيديو. واللي يريد اي معلومه اي استفسار يجي علي على الانستغرام، انستغرام مالتي مطبخ تاري. وانا احبكم هوايه، مع السلامه.